واش الخوت صافا ملاح الحمد لله. كي دايرين صحاب الدار؟ الحمد لله. كنتمنى خوتي نتلاقاكم ملاح. نتوما خوتي دعوه مليحه. كنتمنى نتلاقى الطوارئ ديالكم بصحه جيده ان شاء الله حتى نتوما الخوت. المهم الاخوان، هادو هما طيور الزبرة اللي عندي. المهم اخوتي اليوم واحد الخبر مفرح اخوتي، واخيرا اخوتي دابا نوري لكم اخوتي. المهم هادو هما طيور الزبرة اخوتي، راه باقي قريبا نفطمهم واحد 5 ايام ولا نفطمهم. وهادي هي الانثى وركبت لهم ركبت لهم هاد العش الكبير هذا. هادو هما الاخوان. المهم الاخوان هادو هما طيور الزبرة. هذيك الام ديالهم اخوتي والاب ديالهم، وغادي نشوفوا واش كاين شي حاجه في العش لحقاش كنت عطيتهم مواد تاع الشو. نولي لكم اخوتي نحل العش ونولي. يلا اخوتي بليس ليكم. المهم الاخوان هما بداو يجمعوا مواد تاع الشيشه. الاخوان هما بداو كيجمعوا مواد تاع الشيشه الاخوان الحمد لله. واخوتي نسد عليهم باش منزعجوهمش. هادو هما. المهم اخوتي اللي غادي نوريكم دابا اخوتي المفاجاه. استناو اخوتي، وها هي المفاجأة الإخوان. شريت الذكر ديال الباج ديال هاد النتيوة الخضراء هادي. كنت دخلت مع بعضياتهم ولكن كانوا كيضار. درت له لبعض الناس اخوتي باش يزيديش. هذا هو الذكية الإخوان اللي شريته، واجدة إخوان 100%. هادي هي النتيوة إن شاء الله اللي غادي نزوجها ليها الإخوان. والذكر الأبيض اللي تسولوني فين درتها إخوان، الذكر الأبيض راه درتو فواحد القفص تاع الروداج. واحد الدري عاد غادي يجي يديه هكا عاد صغير اخوتي. المهم اخوتي هذا هو البياض ديال البياض اخوتي اللي شريت ليهم. هذه هي اخوتي. المهم هذه هي الطيور ديالنا. هذه هي التوليعه. هذه انتي ولا ان شاء الله راه واجده 100% الاخوان. هاد الذكير نمشي نوريكم اخوتي الذكير خلقاو معايا. المهم الاخوان هذا هو الذكير البيض اخوتي اللي عندي في الروضاج اخوتي. ما سخيتش بيه، جا فيه واحد الديكور زين هنايا الاخوان. محال نبيعو يمكن كاع. المهم هذا هو الذكير اخوتي اللي راه موجود درك عندي اخوتي هنايا في الدار. هذا عندي دكتور الزبرة. بالنسبه لواحد الدري كان سولي في الكومونتير قال لي طوير الكناري طوير الكناري. المهم اخويا بغيت نقول كان طوير كانوا عندي اخوتي وكانوا بيضوا ليا والفراخ ديالهم ماتوا لي اخوتي وكرهتو بعتهم. قال لي يعطيني شي معلومات. بالنسبه اخويا لطيور الكناري، الا كان عندك شي قفيز بحال هذا الذكير واخا ديرو غير في هذا القفيز هذا وانتي وديرها حدا، ولكن ما يشوفوش بعضيات لمده اسبوع الاخوان. هما خويا لمدة سيمانة ما يشوفوش بعضياتهم وديك السيمانة واحد النهار قلع عليهم ديك الحاجة خلاهم يشوفوا راه الاخر. وعطي لك السيمانة عطي الانثى تجمع الخيوط. كيتبان لك جمعت الخيوط دخل على هاد الذكر ان شاء الله غادي يكون الخير. المهم الاخوان هذا هو الذكير تاع سبانجل. هذا هو الاخوان. ها هو المشربية ديالو الاخوان. المهم اخوتي نوليو لطوير الباجي. بليس ليكم بقاو معنا الاخوان. كيخاف اخوتي شويه كيخاف. المهم الاخوان بقاو معنا بليس. المهم الاخوان هذا هو الذكي. هذا هما طيور الزبرة. الذكير راه هايج بزاف بالنسبه كبيره. هذا هو الفريخات اخوتي. اللي بغى شي حاجه مرحبا، اللي بغى شي حاجه مرحبا على راسو العنب الاخوان. المهم الاخوان غادي نبدلوا لهم الاكل ديالهم الاخوان ونرجعوا لكم الاخوان. يلا الاخوان بليس. يلا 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 باي باي. المهم الاخوان بالنسبه للاكل دابا غادي نقيو اخوتي. هانت Kano, I'm the rap boy. هي باغا بينيفيس وانا باغي لي فيست. قوده كتجيب وحده ما كنديروش ليها تيست الحصه في شقه فيا كنديرو معاه الجاست. كلشي باغي يرابي تحت ما بغيو لي فان. رابور كيجاوب فانا باش ما نقلمش الاكل اخوتي. غادي نمشي دابا نجيب لهم الماكله ونرجع لكم اخوتي. بقاو معايا. ويا اخوان كما كتشوفوا معايا انا غادي نعطيهم الاكل اخوتي ديالهم. الزوان داير اخوتي هما كياكلوا يا اخوتي. ما كنبغيش نكثر لهم اخوتي لحقاش هاد المأكليات اخوتي كيطيحوا الماكله بهم بزاف الاخوان. كنصحكم ما تكثرش لهم الماكله. عطيهم شويه الاخوان. راكم عارفين كيستهلكوا بزاف طيور الزبرة. اختارين كيكونوا كينتجوه. اسمحوا لي راني معدل ما عنديش اللي صور معايا الاخوان علاش ما كنصورش مزيان. المهم غادي نعطيهم هاد الشويه بعدا نعلقوا لهم في القفص. نوليو اخوتي المأكليه الاخرى. المهم الاخوان هذه هي المأكليه الاخرى. هاد جاو نعمروها ليهم الاخوان شويه. باش نعمر لهم اخوتي المأكليات بزاف. باش نعمر لهم الاخوان المأكليات بزاف. داكشي علاش
كنخاف الاخوان اللي يبقاو يزلعوا لي الماكله هنايا وما الانطار مكيبغيوش. عارفين الاخوان مشاكل في هاد الفريخات هذا. الا بغيتي تربي الفريخات هادشي خصك كامل تحملو. وغادي نوليو دابا البيروشه الاخوان، نقيو تا هو الماكله ونرجع لكم بليز. المهم الاخوان ها هو الماكله كي دايرين هادو، راه مسخين الاخوان بالماكله. شو قاعدين نقيوهم اخوتي ونرجع لكم. هما الاخوان تنقاو، شفتوا الاخوان. المهم تا هما دا نعمرهم الاخوان بالاكل. باش طيور البادري ما كيزلعوليش الماكله الاخوان. كيفاش كنبغي نقتصد، هو ضروري من الاقتصاد. المهم اختي غادي نركبهم في الاقفاص ونرجعو لكم. المهم الاخوان باقي لنا واحد الحاجه خصنا نقيوها دابا، هي الطابيره ديالهم الاخوان. غادي نمشي نقيها الاخوان ونرجع لكم. نجبدوها بعدا الاخوان عاد ما نمشيو نقيو. حصلات لي انا اخوتي. هادي السلبيات اخوتي، كنت عندهم السلبيات تما. هما الاخوان شوفوا كي راه دايره، شوف هاي ترجع نقيه الاخوان. المهم الاخوان هاهي كي ولات الاخوان ولات نقيه تبارك الله. المهم اخوتي غادي نركبها ونرجع لكم. هما الاخوان حنا نقينا لهم الاخوان الحوايج ديالهم الاخوان تبارك الله. الزبرة كيطلبوا الاكل ديال الاب ديالهم. الاخوان هذا هو الذكيره الاخوان. هذه انتي ولي شرينا غادي نمشيو نقيو دابا الاخوان لذاك القفيل الصغير. الذكيره غادي نمشيو نقيو له الاكل ديالو. هما اخوتي بقاو معانا. هما الاخوان غادي يجبدوا لي هذا الاخوان باش نقيوها. المشكله الاخوان مع هادشي باش الاقفاص الصغيره ما صالحاش الاخوان. هما الاخوان هاي فيها شويه ديال الزون نقيوها ونرجع لكم الاخوان. هما الاخوان هاي رجعت نقيها الاخوان. نوليو نركبوها للطائر ديالنا الاخوان. بالنسبه للمرا عاد درتها لي البارحه الاخوان. هذا الفيديو اللي كان اليوم اخوتي. غادي نرجعو اخر طلع على طور الزبرة طور البادجي ونساليو الفيديو الاخوان وبقاو معنا الاخوان. هما الاخوان هادي اخر طلع الاخوان. شوفوا الاخوان نسينا هادي. هما الاخوان هادي اخر طلع الاخوان. هادو هما طيور الزبرة، هما طيور البادجي، هادو هما طيور البادجي. ان شاء الله الاخوان يكون شي فيديو زوين الاخوان. حتى واحد داك الدري قلت لي نهار الاثنين غادي يكون جديد غادي نجيبو. هما الاخوان هذا هو الذكير ديالنا الاخوان. الا ما عرفتوش غادي يبان لكم من هنا. هما الاخوان هذا هو بان لكم هو هذا الذكير راه واجد الاخوان 100% تبارك الله ما شاء الله. ونقول اخوتي الله يسخر والله يسخر الجميع الاخوان ان شاء الله. وغادي نمشيو دابا نركبوا لك الفيديو ديال الشرابه ديالها الاخوان. المهم الاخوان هذا هو الفيديو اللي كان اليوم الاخوان. ما تنساوش لايك وابونا اخوتي وسبسكرايب اخوتي واشتركوا معنا في القناه ودعمونا اخوان. ان شاء الله نطلعوا لفوق الاخوان لقدام. وبقاو اخوتي على خير. بليس لكم باي.